Donc, bonjour tout le monde. Aujourd'hui, je vais corriger l'examen suivant. Donc, je vais commencer par l'exercice numéro 1. On vous donne donc la matrice A et on vous demande de calculer le déterminant de cette matrice tel que A est une matrice d'ordre. قداش l'ordre بتاعنا؟ l'ordre 4 لنا. هيك ولا؟ كي تبدا عندي une matrice d'ordre 4 ديما باش نحاول donc j'essaie de chercher réellement s'il y avait اذا كان عندي بوزيشن مثلا باش نبدل لنا جوست الكولور نلوج على بلاصه فيها نومبر دي زيرو معناها اون ليني ولا اون كولون لو بلوز élevé معناها اللينيه الرابعه هذه عندي ان وعندي زيروات نجم نفسخ لنا معناها لا معناها هذه اللي فيها برتفاع عندي 3 زيروات لنا وعندي هذا نجم نختار الفالور هذه كوم بيفو وي نشطب هذه نجم نشطب هذه يقعد لي لو ديترمينون سويفون يقعد لو ديترمينون سويفون دونك شو مش عاطيني بعدني اون فيت شو مش يقعد بلس 1 ولا موان 1 بلس 1 خاطر بلاصه البيفو بوزيتيف لنا بوزيتيف فوا لو ريستون شنو قعد لي لنا 1 0 موان 1 2 موان 1 شنو قلنا لنا moins 1, 2, 0, 1, 3, 1. 2 0 من بعد 1 3, 1. 3 1 باقي عندي بوزيسيون دو بيفو اي voilà donc نجم اني ريالمون لنا جو بو معناها faire le concept suivant هيك نجم وعندي هذوما زيروات لنا قعد لنا 1 moins 2 voilà بوزيسيون تاعو بوزيتيف باش تقعد هذا وهذا يسهل الكالكول نتاعو عاد هذه في هذه قاش تعطينا دونك ريالمون لنا 2 plus 1 3 فوالا باش تعطي لنا ريزولتا فينال ايكال 3 دونك لنا جي با بوزوان باش نحط لنا ديترمينون ايكال 3 فهمنا توا هكا on arrive à calculer le déterminant de A ديما نلوج على البوزيسيون اللي فيها نومبر دو زيرو élevé باش ما نقعدش نعمل كومبينيزون لينيير ونضيع الوقت نتاعي باهي هذايا اكزرسيس قداش هذايا هذايا الاكزرسيس نيميرو باش نجي لنا دونك جو في سبيسيفي اكزرسيس هات نخدمو اكزرسيس 2 توا qu'est-ce qu'il me demande في الاكزرسيس 2 déterminer le rang باهي البي نتاعي كيف نية ان فيت لنا نحسبو déterminant monsieur معناها لنا البيس في الماتريس دور 3 صحيح ولا؟ دور نجم نقول كو بي اي دور قداش؟ 3 دور 3 اسمع نجم نحط لي الراوند دو بي انفيريور او تيغال 3 دو بي انفيريور ايغال 3 وقتاش الراوند دو بي ايغال 3 دو بي ايغال 3
Si le déterminant de B est Si seulement si, voilà. Le déterminant, voilà, déterminant de B, différent de 0. voilà, école différent de Z, de 0. On a calculer le déterminant de B. Oui. Maintenant, le déterminant de B. J'essaie de le calculer rapidement. Donc, là, je suis déterminant de B. On a des valeurs 2. On a 2. 1. 4. 4 لنا ومن بعد 3 1 7 3 1 7 والاخرى قداش 4 1 10 4 1 10 نعمل 2 فوالا اسمعني وهذه 2 هذه 2 لنا اسمعني باش نحاول نلوج على بلاصه سهله ما نجم نعمل فيها كومبينيزون ما بين لي ليني والكولون باش نجم كالكل ديترمينون اسهل نجموا بالكولون مسيو. تنجم تخدم كيما تحب مثلا اني باش نغزر لنا تاني باش نغزر لنا ياخذوا البيبو الان الوسطاني. باش نختار هذا بيفو وش نحاول نانولي هذوم ها اي وشنو باش نعمل يا خوليني 1 2 ليني 3 فوالا دونك ليني شنو قلنا ليني 1 ليني 2 وليني 3 دونك شنو باش نعمل باش نخلي ليني 2 يعني اللي ريالمون نعملوا ال 1 موان صح ال 1 موان ال 2 باش تولي عندي 0 ال 3 موان ونعمل ال 3 موان ال 2 فهمنا في الكالكول كيفاش نعملوا فوالا ومن بعد دونك شنو باش تطلع لنا هيك هاد نخلي ال 2 شنو هي ال 2 هي 3 1 7 وهذه كيفاش نعمل ديفيرونس مو هذه باش تولي لي 0 ولا اي ال 1 موان 2 واش نعمل 2 موان 3 قداش موان 1 فوالا موان 3 والاخرى قداش تطلع فوالا هذه قداش موان 3 موان 3 ولا نفس الحكايه باش تعطينا لنا 0 ولا اي و4 موان 3 قداش 1 او 3 هذيك ولا باش تعطينا 3 فوالا دونك اسمع نبدل الكولور باش نجم فوالا دونك لنا شنو يكون عندي ان فيت مو هذا البيفو اي باش يقعد لنا موان 1 موان 3 1 3 واش على 0 بوزيسيون بوزيتيف باش نعمل هيك يعني توا سي بون شطب ليني والكولور باش تطلع لنا موان 3 بلس 3 اي 0 اي فوالا ايغالا 0 معناها ريالمون شو لقينا لنا الرون دو بي ديترمينون ديك على 0 معناتها الرون ديترمينون تاع البي ايغالا 0 معناها الرون دو بي كيفاش باش يكون الرون دو بي انفيريور مسيو 3 الرون دو بي باش يكون انفيريور ستريكتومون اتر 3 ما عادش يقال 3 في الكا هذه تعرف شنو نعمل ياخذوا ديترمينون صغير دو 2 ناخذ اي بلوك دو 2 اي فوالا نجم نجي ناخذ البلوك هذايا شوف باش ناخذ البلوك هذا هكا ونجربوا هيك ولا اي اللي هو باش يعطيني 2 موان 3 3 باش ناخذ بلوك دو 2 هذا باش يعطينا 2 موان 3 باش يعطينا موان 1 اللي هو ديفيرون دو زي ونحسب ما قلنا احنا كي نستعمل ديترمينون الفو كونتي لو نومبر دو فيكتور قداش استعملت من فيكتور لنا 2 لحظه بركه لان قداش استعملنا فيكتور استعملنا فوالا استعملنا فيكتور هذا هيك ولا انه نجم نسميه U1 استعملت هذا نسميه U2 U2 فات لنا طونك استعملت دو فيكتور هو الرون مون نومبر دو فيكتور اوتيليزي ولا et du fait نجم نجي لنا qu'est-ce que je vais conclure باش نجي ونقول اللي فوالا الرون دو بي قداش يقال 2 فوالا في الكا هذه الرون دو بي est égal à 2 mais
سافا هيك الجو هذا كله سافا ما عنديش مشكله ها دو وي بالله بس زيد فهمني شوية الرام شكون نتكلم سيري وي يا سيرين شنو الاشكاليه فاش مش ساعات ما نفهمش كيفاش نحسب الرام كي نبدا مسيو ديترمين كيما في الكا هذه مسيو بالضبط كيفاش يبدا المين انفيريور على 3 مسيو نخدم بك المين تاع بالاوردر فهمتني ايش نقصد ولا انت تفرجت عملت مره لايف على الرون تفرجت فيها ولا اي باهي اسمعني كي تبدا الماتريس دوردر 3 تبعني اذا كان الديترمينون تاعها ديفيرون دي زيرو تحكي على ماتريس كاري اوتوماتيكمون الرون تاعها ايكال 3 اللي هو يمثل النومبر دو فيكتور لينيرمون انديبوندون خاطر كي اذا كان هما يكونوا لينيرمون ديبوندون يولي ديترمينون ايكال 0 تولي طيح انت في النومبر دو فيكتور ما عادش تاخذوا 3 تاخذوا يا 2 يا 1 فهمنا دونك هو الرون تحسب لي فيكتور اون فوا تلقى ديترمينون ايكال ديفيرون 0 احنا لنا علاش ما خذيناش 3 خاطر لقينا ديترمينون ايكال 0 ولا طيحنا دو فيكتور انا خذينا ديترمينون اون يوتيليزون دو فيكتور واضحه باهي هوك زيد تخدم ديزابليكاسيون وبعث لي كان ثم اي اشكال باهي اون كونسيدير تو لا ماتريس كاري دوردر 3 عندنا الماتريس سي نتعداو دونك شوش نخدمو احنا توا اكزرسيس قداش توا 3 باهي هكا باش نحاولو نخدمو اكزرسيس انا اكزرسيس نيميرو نيميرو 3 شو عندي في الاكزرسيس نيميرو 3 عندي الماتريس سي est égale à 2 1 1 1 2 1 montrer que la matrice C est inversible calculer son inverse c'est moins 1 نخدموها ولا ها كيما تحب ماشي باهي برا نفكروا رابيدمون نخدموها باش نعمل ديترمينون دو كوا دو سي ايغال باهي اعطيني فالور تاع سي قداش اعطيني بار ليني 2 1 1 1 2 1 1 2 1 بعد 1 1 2 1 2 ومن بعد الليني 2 هذه مو ليني 3 ليني 3 تو لنا في الشوا نتاع البيفو باش نختار هذايا بيفو خاطر ساهل يقال 1 وبلاصتو بوزيتيف اون بلوس فهمنا دونك شو باش نعمل باش نخلي ليني 3 اللي هي بلاصه بيفو اللي هي 1 1 2 ولنا عندي 1 دونك نعمل ليني 2 مو ليني 1 مو ليني 3 بلوتو موان 2 ليني 2 ليني 2 مو ليني 3 تعطينا لنا 0 ولا مش تعطينا 1 ولا مش تعطينا موان 1 اي والاخرى نعمل ليني 1 موان 2 ليني 3 فوالا نعمل ليني 1 موان 2 ليني 3 اي شتولي باش تعطينا لنا 0 موان 2 موان 2 ولنا باش تعطي 1 موان 2 باش تعطي موان 1 اي والاخرى 1 موان 4 باش تعطينا موان 3 وهيك نتحصل على البيفو ونشطب ليني والكولون شو باش تعطينا موان 1 فوا موان 1 قداش؟ وعندي موان 3 بلس 4 باش تطلع ايكال 4 ديفيرون دو 0 دونك انفيرسيبل باش نلقى ديترمينون دو سي ايكال 4 هكا ديفيرون دو 0 دونك شنو نقول انا باش نجي نقول كو سي اي inversible inversible c'est une matrice inversible mais c'est bon هكا قال لك سوا سي انفيرسيبل كالكولي سون انفيرس الانفيرس تاع نتاع سي ميثود كوفاكتور دونك لنا كاسكو نشيرش لنا نجم نقول لك لنا فوالا هات نعملوا هيك الكالكول مثلا نقول لك on cherche à calculer quoi
D. C moins 1. L'inverse de quoi? De C par D. la Méthode de cofacteur. méthode de cofacteur. méthode de cofacteur. باش نعمل دونك لنا يعني تو Les mineurs, monsieur. اي ما باش نطلع باش نجي لنا شنو نقول؟ باش نقول السي Et inversible. سي موان زان لحظة بركة لنا دونك السي موان زان نتاعي شنو باش تكون؟ Et inversé. اي باش الفورمول شنو هي Un sur déterminant. matrice transposée. 1 sur déterminant de C Fois transposé de cofacteur. fois نسميها Transposé. cofacteur de C و جو في لا ترانسبوزي نتاعها هكاك ولا؟ Eh. باهي هات نطلع الكوفاكتور دو سي سي ايجا اسمعني ماني باش نبدا اني نحط في ليسيني بلوس موان بلوس نافيكتي ها Eh. نبدا نافيكتي لنا وشاك فوا نفسخ الليني ونفسخ الكولون كوريسبوندونت هاي نجمو نعملو كالكول ديريكت مسالش Eh. اي ماني باش نفسخ ليني نفسخ كولون شنو باش نقعد لي تو في الفالور الاولى هذه ما باش تقعد لي 2 1 باش تطلع 4 موان 1 تطلع 3 وعندي سين بلس تقعد 3 Eh. باهي اللي بعدها باش تطلع لي 1 1 1 2 باش تطلع لي معناها 2 موان 1 وعندي سيني موان 11. سي بون ما هكاك كالكول اي monsieur c'est. اخرانيه باش تطلع لي 1 موان 2 موان 1 وعندي سيني بلس تقعد موان 1 ها Eh. اللي بعد 1 2 1 1. باش تطلع 2 موان 1 ها كيفاش monsieur؟ هادي لأن في البوزيسيون هادي باش تطلع 2 1 1 1 اي moins 1. 1 1 1 2 ها باش تطلع موان 1 ها ريزلتا فينا Eh. فوالا البوزيسيون اللي بعد هادي باش تطلع 4 موان 1 و 3 ولن باش تطلع 2 موان 1 وعندي سيني موان باش تطلع موان 1 ثبتوا معايا في لي سيني وبر باهي. باهي لنا موان باهي لوطانية باش تطلع 1 موان 2 موان 1 moins 1. موان 1 وتقعد موان 1 خاطر سيني بلوس اللي Plus. بعد باش تطلع 1 باش تطلع 2 موان 1 باش تطلع 1 وعندي سيني موان موان 1 ولنا باش تطلع 4 موان 1 باش تطلع 3 سي بون دونك لنا سي موان 1 تيجي كوا ما قلنا 1 سور ديترمينون ولا قداش ديترمينون Eh. 1 سور 1 قداش sur 4. 1 sur 4 fois transposé de cette matrice. Transposé de اي cette في الكولون matrice. الاولانيه 3 moins 1 moins 1 هي باش تطلع ماتريس سيمتريك دار لي لنا 3 moins 1 moins 1. لحظة بركة خلينا نبعث هذه. Matrice symétrique. باش تطلع الماتريس سيمتريك 3 moins 1 moins 1. اي Bah. 1 3 moins 1 1, 3 moins 1. moins 1 moins 1 3 3 moins 1 moins 1 1 moins 1 3 moins 1 3 خل تقعد كيما هي مش مشكل. l'inverse سي moins 1 خل تقعد كيما هي on va pas la changer. وشنو طلب مني؟ قال لي اعطيني juste la matrice inverse et calculer son inverse c'est moins 1. نكمل مسيو ولا خليك هيك؟ خليك هيك الواحد 1 sur 4 ماش تبدل لك ريزولتا باهي. صحيح ولا لا؟ انت اذا كان انت باش تعمل ريزونمون لنا هذه 1 sur 4 شو اللي 3 sur 4 moins 1 sur 4 كان باش تدخلها لداخل مش باش تبدل لك الريزولتا. ايه اوكي فوالا دونك لنا هكا طلعنا سي موان 1 هكا عندي سي موان 1 من بعد في الكيستيون رقم قداش بعد
Question 2. في الدوزيام كيستيون ايه شنو هو لينونسي نتاعنا خلينا نبعد دونك هذا qu'est-ce qu'il me demande في الكيستيون 2 soit b باش يعطيني second nombre نكري le système d'équation c fois x est égal à b اي سي بون انا عندي دونك السيستيم ديكواسيون شنو باش يولي c fois x égal à b الاس نتاعي شنو باش يكون ولا انا سامحني موليني ام اي موليني ام تاع سي باش نضربها في الاكس يغريك زد معناها باش تعطينا 2 اكس بلس يغريك ها اي مساء ايغال كومبيان هذه ايغال ليمون الاول تاع البي قداش عطاني لي 4 ها اي واللي بعدها باش تعطينا اكس بلس يغريك بلس زد ايغال 4 وبعد اكس بلس يغريك بلس 2 زد ايغال 4 هذا السيستم تاعنا ولا انا باش تعطينا اكس بلس يغريك بلس 2 زد ايغال 4 ايغال 4 باهي هاوش السيستم هذا تروز ايكواسيون تروز انكونو اذا كنا نكتبوا سو فورم ماتريسيال يطلع لي سي فوا اكس ايغال بي ايغال بي تي بي هو عطينا بي تي بي ها هذه ستون ماتريس 3 وهذه لي زانكونو 3 وهذه البي نتاعي اللي هي 3 فهمنا؟ ايه فوالا هذه الكريتور طلب منها نتاع ريزوليسيون تاع السيستم ومن بعد كاسكو الفو دوموند وقال لك écrire l'écriture matricielle le vecteur des inconnus résoudre maintenant ce système هذا في دونك اني لنا مش اي ميثود نستعملها معني لنا مادام عندي سي موان زان اسهل لي نستعمل الانفيرس لنا في السيستم انا شنو عندي اون فيت في الدوزيام بارتي مو عندي هيك ولا اذا كان نضرب هذه نضربها في السي موان زان وفي السي موان زان شنو تولي عندي هذه كي نضرب في السي موان زان فوا سي فوا اكس كيبدا عندي الانفيرس نتاع الماتريس اسهل لي نستعمل الانفيرس خير من نستعمل الكرامبر ولا بيفو دو غوس سي موان اي مش في الحاله هذه نستعمل الحب عليه عادي استعمل تحب عليا ما انت عندك هذه اسهل لك اسرع باش تخدموني اسرع تو تاعك برشا وقت كي باش تخدم بالكرامر وبالغوس سافا بروندر بوكو دو طون انا جوست باش نفسر لك تو جوست باش نفسر لك سي موان زان فوا سي شنو هي هذه ايدونتيتي صحيتك هذه ليدونتيتي وليدونتيتي فوا اكس شنو هي ها ليدونتيتي فوا اكس شنو هي ليدونتيتي فوا اكس هي الاكس ها وي هي الاكس ولا ايه فوالا دونك لنا هذه الاكس تيجال كوا تيجال سي موان زان فوا بي فوا بي مو عندي سي موان زان ولا تيجال 1 سور 4 فوا ترانسبوزي هذه عندي 3 على دياغونال تقريبا هيك 3 وهذوما الكل موان زان موان زان موان زان موان زان موان زان هيك صحيحه ايه فوا البي نتاعي اللي هي قداش 4 هيا ترى نحسبوا هاي باش نلقى نفس الفالور خليها 1 سور 4 للبر بسبب ليك ديما كي نحسبوا نبدو بالماتريس وبعد نحسبوا الفالور اللي قبل معناها باللمدا خليها اخر حاجه هكا ولا ما عندكش الكونستانت ديما خليها لبرا هي ابدا بالماتريس قبل صحيح اسمعني باهي نعم الانسر 4 خليه لبرا خاطر ما كانش باش تغلطنا في الكالكول ضيعنا الوقت نعمل ليني باهي فوا كولون وبعد نعاود معناها 12 موان شنو 12 موان 4 موان 4 قداش 12 موان 8 هاي باهي اي 4 معلنا قداش نلقى 4 موان 20 دقيقة بركة نرجع الكولور لا 12 موان 4 موان 4 الواه موان 20 اي مسيو 4 اي قداش قداش نلقى 4 قولنا 4
ولنا 4 صحيح ولا؟ أي بعد لي موان 4 أي كاكا صحيح. دونك باش تطلع لي تيكال 1 1 1 فهمنا؟ إذا كان باش ناخذها اون تيرم دو سوليسيون دون ار 3 لنا ديريكتومون باش نحطها في الكوان هذا باش ما نقعدش نرسل في الورقه ها هيك اي شنو باش نعمل دونك السوليسيون تاعي دون ار 3 ايكال كوا ار 3 est égal 1 اي انا واسرع نستعمل كرامر ولا هذه هذه لم تدلانفيرس أسهل. صح كان عندنا الانفيرس نتاع ماتريس دو سيستيم ديريكتومون نعوض دونك ما جي با بيزوان دوتيليزي نجم نستعمل انت ملوم عليك حتى نضيع برشا وقت راه أي مساء. سي بون لنا سي بون. دونك هذوما اكزرسيس 1 و 2 3 سافا ساهلين ها ماتريسيالمون دونك شنو قاعد لي الماتريس الاكزرسيس نيميرو 4 والاكزرسيس نيميرو 5 دونك خاطر بتيتر on doit معناها changer de session نبدلوا نخرج دونك جوست فوالا ندخلوا نعاودوا نخرجوا مثال شاب باهي دونك لنا جو فوالا دونك سكروا سيسيون ونعاودوا ندخلوا من جديد ها باهي داكور دوي à tout à l'heure donc